اريد اشتري صمون الساعة بال3 بالليل وكلها معزله. انتم تعرفون اهل الصمون شو مسوين؟ تعال طمش، شوف، مخلي لك صندوق والمحل معزل، يعني على الثقه، يعني تخلي ال1000 دينار هنا وتاخذ لك علاقة صمون. عبالك بالصمون؟ تعال وياي اخوي، تعال. هلا، وين ماخذنا؟ تعال وين ماخذ، تعال. احلى صدفة شفت اليوم، والله العظيم، جاي نصور هذا المخبز هو والفرن المقابيله، سبحان الله، شفت هاي الفلوس طالعه، يمكن واحد منهم مشتري وما مخلي الفلوس. المهم على كله نحن رجعناها للمكان المناسب الهن. شوفكم صاحب هذا الفرن شو مخليه عباره، شوف هاي العبارة وانتم قروها قدام عينكم. وهذا الفرن معزل دير، يعني على الثقة. بالنسبة لي اللي جاي اشوفه جاي يسوونه هذه الافران، اني بالنسبة لي افتخر بيه، وانه اكو ثقة بين الشعب، والله يحفظهم ان شاء الله ويرزقهم من رزقك الكريم ويرزق امه محمد. فيا اخوان، هسه عاد اشوف تعليقات.